السلام عليكم. تم العثور على زوجة قايبو واحد الابناء ديالو. ها هي الزوجة ديال قايبو لقيناها تحية التقزيغي. هذا الابن ديالو باقي مفقودين واحد جوج الابناء ديال قايبو واللي باقي ما لقيناهمش. كما كتلاحظوا الاخوان، تم العثور على زوجة قايبو وهي كتقول لكم الله يرحم لكم وليد قايبو لقيناه في طنجة. ودابا راه قايبو كاين في نواحي ديال الجديدة، قايبو كاين نواحي مدينة الجديدة. الله يرحم لكم الوالدين، راه الزوجة ديال قايبو مشتاقة تشوفو قايبو واش باقي في طنجة ولا مشى لسميتو ولا مشى للحرق، ما عرفناش. المهم هذه هي الزوجة ديال قايبو. شتوها ديال نواحي ديال الجديدة سيدي بنور. شتوها.